أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي يطعمهم من جوع. الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وآمنهم
بالمعروف صدق الله العظيم.